مشكلة ملي كيكونش عندك هذيك اللعيبة فاش كتشدي التليفون. انا خليتها في البلاد كاع ما جبتها، حيت صافي ما بقيتش كنصور، ما بقيت كندير حتى حاجة. شارياها طلعتها البلاد وحطيتها، حيت في الخدمة ما كتجينيش. واحد صباح الخير، السلام عليكم متتبعين ديالي الغزالين، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ كنتمنى تكونوا بخير وعلى خير، ولقاكم هاد la vidéo في احسن الاحوال. المهم كان عندي الثلاجة صراحة كتشد وقت، خاصها نهار ديالها بوحدها ديال الغسيل والمسيح فيها تبارك الله، فيها بحال شي بيت ملي بحال شي بيت dressing بحال هكاك. المهم دابا عجنت العجينة وجالسه انايا العجينة ديالي كنعجنها وكندير مخمرات وعجينه، زعما مخمرات وعجينه، مخمرات وعجينه. اختي شنو هذا الشيء؟ زعما قلت لكم كندير عجينه وحده وكندير منها، كنخرج منها المخمرات ديال المقله والخبيز. ايوا اختي المهم البنات قطعت هنا فليفلات. المهم عندي هنايا التويمه، انا كندير الزيت والثومه هكا مزيان يطلقوا راسهم، وعاد من بعد كنضيف عليهم هاد الفلفله وهاد الدنجال وداكشي. ها انتم اختي لا الزعيليك ديالي، عرفتي لا يعلى عليه، زعلوك رائع جدا. المهم انا كندير الثومه مع الزيت، كتطبخ ليا شوية مع الزيت، كتغلي في داك الزيت شوية، كتطلق داك البنه ديالها، وكنزيد الزعلوك ديالي يعني الفلفله الدنجال داكشي. المهم اللي عندي كندير بالنسبة للتوابل كندير مليحة والبزار وشوية التحميره وشوية الكمون، ما كنكثرش البزار بزاف والكمون بزاف باش ما يجيش داكشي مر والتحميره صافي. وكندير المعدنوس حتى الاخر هكا شوية، عاد كندير المعدنوس حيت علاش؟ حيت انا عندي كلشي مشوي يعني ما كيحتاجش يطيب بزاف صافي. وكنزيد ضروري كنزيد زيت العود حتى الاخر، وكنزيد زيت العود ضروري باش كيجي هكا كيبغي هو زيت العود والمعدنوس بزاف. المهم كيجي رائع، جربوه. هانتوما البنات شوفوا بحال هكا كديروا، بحال هكا ديروا له هكا. هذا المعدنوس نفس الطريقة غنديروا له الربيع. ما عندكمش هاد الكاغط هذا ديروا غير درة، انا كندير غير الزيف، شي مرات ما كيكونش انا عندي هكا، انا كندير غير الزيف. التنظيمات صراحة كيخليو الثلاجة زوينة. المهم البواطه ملي كنبغي كنجبد سواء معدنوس، ملي كتخلطي الربيع والقزبر، شي مرات شي اكلات ما كيكونش فيهم الربيع كيكون فيهم غير المعدنوس، وشي مرات شي اكلات ما كيكونش فيهم المعدنوس كيكون فيهم غير الربيع. هذاك الشيء. ايوا يا البنات من بعد ما ساليت الخبز بالطياب وجيت نصلي، حبست وجيت نصلي حيت الشغل ما كيساليش وما يمكنليش من هادي لهادي لهادي لهادي. المهم جيت صليت، الله يقبل الظهر. بغيت نقول لكم عافاكم حاولوا نضابطوا على الصلاة ديالكم، نتقربوا من الله قد ما قدرنا. الشغل ما كيساليش والصلاة كيفوت عليها الوقت، والصلاة هي اللي غنلقاوها، هي اللي غتشهد لينا وغتوقف لينا في يوم القيامة ان شاء الله. المهم الله يتقبل منا ومنكم، الله يثبتنا على صلاتنا حبا ليس فرضا، اللهم ثبتنا عن صلاتنا يا رب. شنو نقول لكم، الانسان يحاول يتقرب من الله قد ما ممكن يتقرب، حيت. حيت حتى حاجة ما دايمه، والله ما دايمه لك صلاتك. انا صافي دابا غنمشي نكمل المخامر بالصلاة. يا ربي، شوف والله اللي ما كينعش بالليل الله يحسن له العون. ايوا غنمشي نكمل الصلاة ديالي. اويلي وحدي هادشي، نخلي هادشي هاد الفيديو نخليه هكا والله ما نمونطيه. قلت لكم غنمشي زعما نكمل المخامر ونجلس نتغدى، واخا باقي لي الشغل صراحه، باقي لي خصني نجمع الدار، بقيت واحد الشبكة ديال التصبين كتشوف فيا كتشوف فيا كتقول، ولكن ماشي شبكة والله، وتشوفوا داكشي راه جبل جبل. المهم اختي ما داكشي بلاتي بلاتي. شوفي فيا شبكة التصبين، ملي غنسالي لك غندير شي كاس ديالاتي ونجلس حداك. المهم ايوا اختي اش غنديرو، ما عندنا ما نديرو، هذا ما كان. يلا خليكم معايا حتى الاخر ديال الفيديو. شوفي لي اختي الخبيز ديال الدار، ما كاينش اختي حتى من حاجة ديال الدار. شوفي لي الخبيز كي محمر ومجمر، شوفوا لي، شوفي لي خبز ديال الدار، يا سلام. هنا عندي شليضه الصوصيصه لاله هنايا باقي ما حتى نقربوا ناكلو، عاد نشعلوا عليه. وهنا المخيمرات ديالي. المهم اختي النهار ديال الكوزينة برعاية الكوزينة. انا هاد الخبز شتهيتو دابا غير معاياش مع الزبيده بلديه فقط لا غير اختي، لا غير لا غير. المهم انا هنا مازال ليا المخامر، ها نتوما شوفوا مازال ليا اختي كنطيب. المهم هاد الضبابه، علاش الضبابه؟ هاد الكريم هذا ديال الغريسيلين زوين اختي زوين، كنحطوه هنايا راكم عارفين مع الشقة بزاف والماء وجافير ميمكنش. المهم.